ذكر رحمه الله هنا في هذه الفائدة أن ذكر الله سبحانه وتعالى يعطي الذاكر قوة أي في بدنه، حتى إنه لا يفعل مع الذكر ما لا يفعله بدونه، فهو يعطي قوة في البدن. والعلماء رحمهم الله استدلوا على ذلك بحديث فاطمة رضي الله عنها لما جاءت إلى النبي عليه الصلاة والسلام تسأله خادما، فقال لها عليه الصلاة والسلام: ألا أدلك على ما هو خير لك من خادم؟ تسبحين إذا أويت إلى فراشك 33 وتحمدين 33 وتكبرين 33. العلماء رحمهم الله تعالى أن من هذا الحديث أن المواظبة عليه تعطي المرء قوة في بدنه ونشاطه ما يغنيه عن خادم في يومه، لأنها هي جاءت تسأل خادما، تطلب من النبي عليه الصلاة والسلام أن يعطيها خادما: ألا أدلك على ما هو خير لك من خادم؟ فأخذ العلماء من ذلك أن هذا الذكر والمواظبة عليه يعطي المرء قوة في بدنه يمارس بها أعماله ومصالحه في يومه ما يغنيه عن خادم. وهذا مستفاد من قول النبي عليه الصلاة والسلام لابنته فاطمة رضي الله عنها: ألا أدلك على ما هو خير لك من خادم؟ فأرشدها إلى هذا الذكر العظيم، وواظبت عليه وواظب عليه زوجها علي رضي الله عنه، حتى إنه قال رضي الله عنه في روايته لهذا الخبر: فما تركت ذلك منذ سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قالوا له: ولا ليلة صفين؟ قال: ولا ليلة صفين. وهذا يدل على أنه واظب عليه مواظبة تامة في لياليه كلها منذ سمعه من رسول الله صلى الله عليه وسلم.